الله وبركاته متتبعينا ومحبينا أينما كنتم. اليوم حلقة مميزة وبطعم خاص تحت شعار الله الوطن الملك. اليوم نستضيف ونحن بتلبية دعوة الأستاذة والفنانة والإنسانة والجمعوية سوزان أبيطون، رئيسة جمعية مغاربة من أجل التسامح، وبحضور مجموعة من القامات الفنية والثقافية والأدبية والجمعوية منظمة المغربية للملكيين عبر العالم جهة الدار البيضاء سطات. نحن الآن سنتعرف على من هي سوزان أبيطون، ما هي مشاريعها المستقبلية، وما هو الهدف من هذه الجمعية، وما هي نظرتها للمغاربة المقيمين بأرض الوطن والخارج الوطن، ما هي نظرتها للعمل الجمعوي، وما هي نظرتها للميدان الفني والاجتماعي والثقافي بالمغرب. سوزان أبيطون تمثل اليهود المغاربة، تمثل اليهود المغاربة المقيمين داخل أرض الوطن وخارجه. هدفها هو أن تكون واحدة من أعضاء منظمة الملكية والمغربية للملكيين عبر العالم. سوزان أبيطون تم تزكيتها مؤخرا في المنظمة المغربية للملكيين عبر العالم من أجل الارتقاء بكل ما هو فني وجمعوي وثقافي، ولتقريبنا أكثر من الثقافة اليهودية المغربية، وليكون هناك شعار تسامح الأديان. هذا ما سنتطرق إليه في موضوع اليوم. أهلا وسهلا بكم. بالنسبة سوزان أبيطون، المشاريع المستقبلية لجمعية للمغاربة من أجل التسامح، كيفاش كتشوفيها؟ هل هناك أفكار؟ هل هناك مشاريع، اقتراحات؟ Bien sûr, j'ai tout un projet que je dois apporter à mon association. D'abord, commençons d'abord par les investisseurs, par le retour des Marocains dans le territoire marocain, dans leur pays. Et le tourisme qui rentre ici au Maroc et qui a besoin de communication pour préparer tout un dossier administratif vis-à-vis de la loi en vigueur marocaine et qui trouve personne pour l'aider et fait appel à mon association. Et c'est là où on arrive à accompagner on accompagne l'Edara qui nous réserve un accueil chaleureux. L'Edara, c'est elle qui nous aide, qui nous met en confiance, comme quoi مرحبا بكم بلادكم هادي. أي حاجة nous sommes là pour vous aider. En relation avec l'association des Marocains pour la tolérance, elle est en relation 24 sur 24 avec l'Edara, selon la loi en vigueur marocaine. كتشتغلي يعني بالنسبة لجمعية سوزان أبيطون، واش كتشتغل في إطار شراكة مع جمعيات أخرى من غير؟ لا، الجمعية ديالي مدام أبيطون سوزان رئيسة الجمعية اللي معروفة في العالم كله، في الجاليات اليهودية والإسلامية تاهما، كندا، الثقافة في الخارج. الجمعية ديال الجمعية المغربية للتسامح، لا بريزيدونت سي سوزان أبيطون. أي مشكل سوزان أبيطون. ما عمرك فكرت يا سوزان أبيطون أنه ديري شراكة مع جمعية مسيحية أو جمعية مسلمة في عمل مشترك يتعلق بالخير والعمل الجمعوي؟ هي علاش لا، خصنا نعرف اش غادي يجيبوا لي الجمعيات، خص يعاونوني على هذا الشعب اللي هو كنديروا مجهودنا باش يمشي في واحد المسيره تكون مزيانه. ما بغيتش نتاع شي جمعيه اللي غادي. واش سبق لك شي جمعيه تقدمات وعرضت عليك هذه الشراكه؟ لا، شي جمعيه سيريوز ما كايناش. إذا كتشوفي أنت بأنه بغيتي جمعية اللي هي شادة في الدولة، اللي هي شادة في البلاد، relation, on peut très bien communiquer. Quelque chose, c'est comme si j'allais l'إدارة ونلقى جمعية اللي غادي تعاونني، ماشي تقول لك أنا في التسامح وما تعاونش، هذيك ما وقعت بعدا وما بغيتش هذوك الناس. بالنسبه لجمعيه سوزان أبيطون، واش سبق لها تقدمت ودفعت طلب دعم، يعني دعم للجمعيه من طرف الدوله او من طرف ان 2013 عطيت الستاتيو ديالي وعطيت كلشي في المسائل وما جاوبونيش.
وما عاوديش درتي طلب تذكير ولا شي حاجه بحال؟ لا ما انا شفت ماشي هذيك الخدمه ديال الاجتماعي. لا خصني انا المواطن بغى شي حاجه ديريكتومون السيد الولي لي غوفرنور. الحمد لله الكتابه العامه ديال je suis en relation permanente administrativement vis-à-vis de la loi en vigueur du Maroc. ما كان لا كذا ولا كذا، كل شيء نوار سور بلان كيف ما كان القانون ديال بلادنا. بالنسبه لجمعيه سوزان ابيتون، شكون هي الجهات اللي كتقدر تقدم لك هذه المساعده باش يعني تقدمي الاعانات وتعاوني الوليدات الصغار على التمدروس؟ بالنسبه للناس اللي كيعيشوا في ظروف اجتماعيه قاسيه او في ظروف صحيه، شكون هما الجهات او يعني الناس اللي كيقدروا يقدموا لك الدعم باش تقومي بالاعمال الخيريه ديالك؟ اولا الا كان شي دعم على طريق الدوله اون بون اي دو فورم، وخص الدوله تعيش المشاريع اللي عايشهم هنا مع فيزافي المواطن. هذه الاولى. والثانيه عندي جمعيه تري امبورطون كاينه مدام تازي. مدام تازي لاسيستونت بوبليك افيك كي جو ترافايي كنت جيت على كومينوتي جديد، كنا كنفيزيتو الناس اللي كانوا يعني كاين ناس اللي كيمولوك وكيدعموك. لا عندي باش نقول لك كندير رساله ادمينستراتيف لي سوسيتي كيجي رمضان، لا ميزون استا تعطيني القهوه، لا ميزون كتبيه، سيدي علي، هادشي كلشي كيعاونوني على وكندير الانشطه ديالي. كنعاون بعدا اولا كنعاون ولاد المدينه القديمه لان بنت المدينه القديمه ما نقدرش نتخلى عليهم، زايدون ولاد بورغون، لا رجاكم ولاد بورغون كان عندنا حي، وكندير انشطات لعيد العرش، الله يسر سيدنا لعيد العرش. الوليدات اللي كيمشيو للغد لان جاي عيد العرش 30 جويي، والغد كيمشيو للمخيم، خصني حتى هما دوك الدراري يمشيو بالكاسكيت ديالهم بالشورت ديالهم بالمسائل كلها ديال. بالنسبه لجمعيه سوزان ابيتون، جمعيه للمغاربه من اجل التسامح، في زمن جائحه او في زمن كورونا، واش النشاط ديال الجمعيه ما تاثرش بهذه الجائحه؟ يعني ما لقاش مشاكل او لا اشتغلتوا رغم انه هناك جائحه وهناك وباء، اشتغلتوا في هذه الظروف؟ Malheureusement, j'ai eu un problème de santé, que j'ai été hospitalisé moi-même. C'est-à-dire au niveau de l'épaule. Alhamdoulilah, l'hôpital de Mkhzoun, il m'a très bien reçu. Ils m'ont accompagné. Et du côté de ma chambre, j'avais le téléphone à l'Azan Diana, les paniers, fils Abila, certaines familles qui nous entourent maintenant. يعني اشتغلتوا في زمن الجائحة وقدمتوا يد المساعدة؟ اشتغلت أنا مريضة بالشواهد الطبيين وبتليفون مع الحزان، قلت لهم ندوي معاه ما ينساش ليا الدراري ديال الدرب ديالي اللي عايشين فيهم. هل هناك مشروع أو فكرة أو اقتراح ما وراء كورونا؟ يعني جمعية سوزان ابيتون واش كتعمل على شي مشروع مستقبلا إن شاء الله يخص القطاع الإنساني والعمل الجمعوي، ويكون في تشكيلة وفي صورة أخرى لتكسير النمطية؟ هي عندي دايره واحد لو بروجي، لان هذا العام مشيت للصحراء، مشيت للبلاد ديال جدادي ديال دابس، طلعت للكونا والدرعا جدادي هناك، وشفت هناك شي دوار تما فيه شي ناس خصني نشوفهم، وجيت تازناخت ديال الصالح ديال سيدي بوعيسى وسليمان اللي كان العبد ديالو هناك، اللي كانوا الوالدين اون كونتاكت. خصني هاد ودابا وجده واحد الانشطه لدمنات، كنتسنى الكورونا الى يدوز هاد الساعه سعيده مزيانه. انا نمشي عندي بعدا عندي جمعيه ديال دي هوت اتلاس qui me prépare déjà un événement à Delmat. الصالحين دابا ديالنا، لان كان عندنا الصالحين حدا الصالحين ديال المسلمين،
وخصنا نصوبوا الصالحين ديالنا، وداك الصالح ديال فيها وليدات، فيها الناس، فيها الناس عايشين في واحد المنظر صعيب. سيزون ابيتون، قبل ما نختموا الحلقه ديالنا بغيتك تقولي رساله في بعض الكلمات للناس، للقطاع الجمعوي، الناس اللي كيشتغلوا بالجمعيات، الناس اللي كيخدموا بجد وبصدق، الناس اللي كيحاولوا انهم يطوروا هذا القطاع الجمعوي وهذا القطاع اللي يسعى لفعل الخير ولتقديم يد المساعده لكل المحتاجين. اولا اللي بغيت نزيد لهذه الجمعيه هذه، بعدا حاجه اللي عندي الاعضاء ديالي اداريين، بعدا هذه اولا، هذه بعدا حاجه اللي هي ça va me soulager déjà, et je dois voir avec mon comité aujourd'hui qui est sérieux, une personne qui sont dans l'administration sérieux, pour pouvoir approfondir l'association des Marocains pour la tolérance, pour un meilleur avenir, pour des projets pour des gens qui demandent à venir dans le territoire marocain pour investir. Et c'est ça, je dois ouvrir maintenant une rubrique avec mon comité qui est très sérieux. شكرا سوزان ابيتون. بغيتك تقولي كلمه لاي واحد اللي كيتفرج فينا، او اي واحد كيتبعنا، او اي واحد اللي باغي يدير جمعيه، بغيتك تقولي ليه رساله في كلمه واحده. اذا بغيتي دير جمعيه اشنو خصك تكون؟ اولا اللي بغى يدير الجمعيه في هذه البلاد السعيده خصو بعدا يعرف باش يحتفظ بعدا على le citoyen en détresse. Nous avons une partie de personnes qui ont besoin d'écoute et d'accompagnement des familles, des cas sociaux et des enfants brillants. Croyez-moi que nos enfants, ils sont d'une intelligence extraordinaire. Ils ont besoin de soutien, ils ont besoin d'écoute, ils ont besoin qu'on les mette sur un plateau d'argent. Ils ont besoin, ces enfants et ces familles, croyez-moi. Moi, je vis le quotidien avec ces gens. Et je suis connu, alhamdoulilah, dans tous ces... Le Maroc a besoin de personnes qui doivent soutenir les enfants, les cas de famille en détresse. Il faut les chercher, nous les connaissons. شكرا سوزان ابيتون. الله يوفقنا ويوفقك للخير، والله يوفق كل من يسعى لفعل الخير وتقديم يد المساعده لكل من يحتاج، سواء القليل او الكثير. شكرا لمتتبعينا، شكرا لمحبينا اينما كنتم. انتظرونا في حلقه مقبله مع قامه فنيه في عمل جمعوي او فني او ثقافي. نحن رهن الاشاره، فكونوا معنا. شكرا. شكرا.